كتير جدا مننا بيبقى عنده سكيلز بس مش قادر يوظفها بشكل كبير في حل المشكله، لانه عنده نقص في مهاره ان هو يوجد المشكله نفسها او يفهمها او يحللها. كنت شغال في شركه مالتي ناشونال، كنا موجودين كانفراستراكشر تيم في واحده من الاماكن السياديه في السعوديه، بيخدم اكتر من 60 داتابيز على مستوى المملكه. وانا كنت انضميت للتيم في خلال شهر او شهرين. بدات الاقي في اسكليشن بيجي في التيم بشكل كبير، نتيجه ان احنا ما بنقدرش نوصل لمشاكل معينه بشكل سريع، فده بيخلي المشكله تظهر بسرعه عند الكلاينت، وفي نفس الوقت ما بنقدرش كنا نكتشفها بشكل سريع، فبالتالي احنا كنا عايزين نوصل لحل سريع في الموضوع ده. طبعا زي ما قلت لكم انت بيبقى عندك اوريدي تاسكس معينه، وعندك اوريدي سكوب انت بتغطيه، وعندك جوب ديسكريبشن انت بتلتزم بيها. ولكن لما شفت المشكله ديت وبجنب شغلي، وبالرغم ان كان الشغل مكثف جدا، كنت انا بعد ساعات الشغل كنت بشتغل على حل المشكله دي. كنت بديزاين تول، بديفلوب تول تقدر تسكان الانفايرمنت توصل للمشكله قبل ما تظهر عند الكلاينت، وبالتالي احنا بنقدر نحلها بشكل اسرع. وبالرغم من ان انا كنت بشتغل في الانفراستراكشر وشغل الديفلوبمنت ده مش جزء من الجوب ديسكريبشن بتاعتي، الا ان انا من زمان كنت بشتغل في الديفلوبمنت، كنت بشتغل از ديفلوبر، وانا بحب السكيل دي، بحب ان انا اشتغل ان انا كاستمايز تول معينه تخدم شغلي بشكل احسن وبشكل اسرع. وده حصل في شركات كتيره، يعني ما كانش في الشركه دي تحديدا، ولكن ده نموذج او مثال اللي حصل في الشركه دي. وبالفعل انا كنت عملت سكرين بسيطه جدا تقدر ان هي ديتكت المشكله بشكل سريع، وان هي تقدر تطلع مسجز للاوبريشن تيم، او تطلع مسجز في البدايه ما كانتش رايحه للاوبريشن تيم بصراحه، انا كانت بتطلع مسجز ليا، انا كنت عاملها وكنت بتست بيها بشكل شخصي. وزي ما قلت لكم انا كنت بشتغل على ده بعد ما بخلص الشغل اللي انا اوريدي بعمله، بعد الورك اورز اللي انا بشتغلها مع التيم كجزء من الجوب ديسكريبشن بتاعتي. بالفعل عملت السكرين دي، سكرين مبسطه جدا وبتقدر تديتكت المشكله على مستوى زي ما قلت لكم اكتر من 60 داتابيز على مستوى المملكه. ولما عرضت السكرين دي على مديري تبناها جدا، وطلب ان هي تطلع كمين سكرين يعتمد عليها الاوبريشن تيم في ان هم لو اي مشكله بان هم يعتمدوا عليها. ودربتهم عليها، وهي كانت مبسطه جدا وعليها الوان بتظهر الكلام ده، يعني من غير ما تكون انسان تقني لازم تبقى فاهم مسجز بشكل معين، لا انا عامل لك لو اللون كذا ظهر تكلم تعمل الاكشن الفلاني. فكان حاجه مبسطه جدا، اسهل بكتير من تولز موجوده. ودي كاستمايزد او مصممه للانفايرمنت دي، مصممه بيئه العمل اللي انت شغال فيها. فانت استخدمت السكيلز بتاعتك كديفلوبر او سكيلز في البروجرامينج، استخدمتها عشان تكستمايز حاجه حتى لو كانت بره سكوب الشغل بتاعك. انا عارف ان ناس كتيره ممكن تقول والله انت بتقاد على نفسك ريسبونسبيلتي، وانا عارف ان انت كان عندك مهمه ان انت تمنتين الحاجه ديت، ان كيس حصل فيها اي مشكله هتبقى انت المسؤول الاول، كمان انت شايل ريسبونسبيلتي اكبر من حجم شغلك. انت اوريدي كنت رايح كواحد في تيم، لكن انت دلوقتي بتعرض حاجه ان كيس حصل اي خطا في السكرين دي او حصل فيها اي مشكله انت اللي مسؤول عنها قدام الناس. ولكن هي دي النقطه المهمه جدا، انت لازم يبقى ده نابع من احساس داخلي جواك بان انت دورك كحد شغال في الاي تي، انت دورك ان انت توجد حل لمشكله موجوده، بتدرسها مع التيم، بتدرسها مع مديرك، ولكن في النهايه انت بتحاول ان انت توظف مهاراتك في ان انت تحل مشاكل موجوده في الانفايرمنت اللي انت موجود فيها.